السلام عليكم اخواني اخواتي. اليوم جيتكم فيديو جديد ان شاء الله. المهم بالنسبه للفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لي فيناج وغادي نتعرفوا على لي فيناج مزيان، وغادي يكون اول فيديو عندي في لاشين ديالي على لي فيناج. دونك غادي نعرفوا بلي فيناج بانه هو واحد التقنيه من التقنيات باش كنديروا الفابريكاسيون ديال لي بيس، يعني بار انليفمون دو ماتيير، يعني كيكون عندنا واحد البغيش وكنديروا يعني كنعطيوه داكشي باش نوصلوا لابياس اللي بغينا. دونك هو واحد التقنيه باش كنطيبوا لي بياس. المهم كاين تورناج كاين فريزاج، سا ديبون على حساب لابياس كي دايره. مثلا كانت مثلا باغ اكزومبل كانت بريزماتيك غادي نخدمو في الفريزاج. كانت سيلندريك غادي نخدمو في التول. دونك داكشي على حساب لابياس ديالنا. وبالنسبه اليوم غادي ندير واحد ليكزامبل صغيره على واحد لابياس بريزماتيك. يعني غادي نشوفوا يعني بالنسبه للفريزاج يعني نتعرفوا عليه مزيان، اللي هو واحد البروسيس ديال فابريكاسيون ديال انلوفمون ماتيير سي فورم دي كوبو، يعني بحال هادي هو الفريزاج. دونك غادي نتعرفوا على لي ماشين ديال لي فيناج كيفاش كدايرين، وغادي نتعرفوا على لي تيب ديال الفريز اللي كاينين، مزيان فريز 3 تاي فريز 2 تاي اكسيتيرا. والبرانسيب غادي نتعرفوا على البرانسيب ديال لي فيناج، يعني هو كنحيدو واحد لا ماتيغ دو فاسون دوني دو لا بيس بغوش. يعني كتكون مثلا كتكون عندنا واحد لا بيس بغوش وكنحيدو هداك انلوفمون دو ماتيغ ديالو وكنوصل لا بيس اللي بغينا. المهم منطولوش لا فيديو، غادي نبداو دابا ان شاء الله. اول حاجه كنجيو لديماغي كونسيبسيون ميكانيك با ديزاين. دونك الاخوان كنبداو عادي. دونك غادي نبداو دابا من البارت ديزاين. ضروري خصنا نعطيو تما لابيس اللي بغينا نصايبوها في ليزيناج. اول حاجه غادي نصايب واحد لابيس سهله يعني بريزماتيك. كنمشي سيليكسيون بلان اكس واي كنديرو اسكيوز. بالنسبه لهادشي هذا فقط كنشرح داكشي بشويه. المهم بالنسبه للناس اللي باقي هما كلشي يستافد معايا. اول حاجه كنسيليكسيوني من هنايا اي فوالا. دونك غادي نعطيو العبارات ديالنا اخوان. هادي نعطيو واحد 200 هنا 200، وغادي نعطي هنايا 120. فوالا الاخوان، ونديرو اكستريديون غادي نعطي واحد 40. ابخي غادي نسيليكسيوني هاد لاصيغفاز هادي، غادي نعطي واحد اسكيوز وغادي نعطي واحد السيركل تما. فوالا الاخوان، غادي نعطي واحد الديامتر ديالها اللي هو 30 باغ اكزومبل. اي ابخي غادي نديرو سورشي دو لاتولي وغادي نديرو بوش وغادي نديرو جيسكا ودير ابخي اي اوكي. دونك هادي هي لابيس بريزماتيك ديالنا الاخوان، يعني لابيس سامبل. لابيس سامبل الاخوان هي هادي. ابخي اش كنديرو الاخوان دابا؟ غادي نجيو غادي نصايبو لابيس برويت ديالنا اللي هي هادي. اش كنديرو؟ نجيو لهنا انسيرسيون وكنديرو كور. دونك غادي نكريو واحد لاكور جديد هنايا. ابخي غادي نسيكسيوني من التحت وغادي نديرو اسكيوز. غادي نديرو سونطريتو. غادي نجيو لهنا الاخوان، غادي نبداو من هنايا. ابخي غادي نديرو كوطاسيون ديالنا، غادي نعطيو كوانسيدونس. دونك كنسيليكسيونا الاخوان هادي مع هادي، كنكليكو بالدغوا هنايا كنعطيو غادي نسيليكسيوني هنا اخوان هادي مع هادي كنعطيوها كوانسيدونس. وغادي نسيليكسيونيو هادي مع هادي نعطيوها كوانسيدونس هي. فوالا الاخوان. ابخي كنديرو سيرشي دو لاتولي اي غادي نعطيو اكستريديون. غادي انفيرسيو لا ديريكسيون ديالنا الفوق، غادي نعطيو مثلا 50 اي اوكي.
ابخي كنجيو لهنايا الاخوان، كنجيو لهاد لوكوردور اللي درنا هنايا وكنعطيو بروبريتي، وغادي ندخلو هنا الاخوان، غادي ندخلو الجرافيك، غادي نقادو الترانسبارونس ديالنا اللي عندنا هنا. فوالا ممكن نبدلو الكولور، نعطيو كولور خضر مثلا. اي اوكي، واضحه العمليه الاخوان. المهم هادي لا بيس بغيت ديالنا. ابخي الاخوان غادي نكريو واحد البلون ديكالي هنايا، ومن بعد تعرفوا علاش كنكريوه، يعني كنخدمو بيه في ليزيناج. دونك نديرو بلون ديكالي هو هذا، غادي نعطيو الريفيرونس ديالو اللي هو بلون اكس ايكغيك، وغادي نعطيوه واحد ديكالاج ديال 150 مثلا. اوكي دونك الاخوان واضحه العمليه هنايا. صافي هادشي اللي عندنا، لا بيس ساهله غادي نخدمو عليها. دونك بعد ما كملنا هنا الاخوان غادي نجيو ديماري ليزيوناج. عندنا لا بيس بريزماتيك، بالنسبه لي كنجي السيلندر اللي كنخدمو في التو، دونك انا بريزماتيك غادي نديروه هنايا. واضحه العمليه الاخوان. فقط هنا غادي نوريكم يعني عاودت اديرو هادشي باش نقاد لكم هادشي قدامكم. دونك هادو هما لي زوتي اللي كنخدمو بهم هنا، لي زوبيراسيون عندنا. دونك انا كنجيبهم هنا كنخدم بهم، كنستفهم عندي. يعني هادو كاملين كنخدم بهم الاخوان كنحطهم هنا. غادي نشرح لكم ديال لي زوبيراسيون اكسيال، وعندنا كونتورناج. بالنسبه للاكسيال مثلا هما البيساج، هادو هما اكسيال يعني كنجيو انسيرسيون. اوبيراسيون ديزيوناج كاين اكسيال يعني بيساج بوينتاج، دونك هادو كتسميو كاملين اكسيال، لافانش شونفريناج. بالنسبه للسيرفاساج كاين كونتورناج اكسيتيرا. يعني واضح هادشي الاخوان، يعني فقط هادو كنخدم بهم كنحطهم انا هنايا عندي. ان شاء الله غادي نشوفو هادشي كامل ان شاء الله، كل حاجه ولاش كتطلع. المهم بغينا بعدا ندخلو بعدا لهاد ليزيناج باش بنادم يعرف كيفاش كنخدمو بيه، وابخي ان شاء الله ما يكون غا الخير. المهم حد الان واضحه العمليه الاخوان، يعني ماشي شي حاجه ما كاينش شي حاجه صعيبه. ابخي اش كنديرو الاخوان، كنجيو لافاز ديزيناج هنايا، دوبل كليك عليها، غادي نجيو نختارو لا ماشين اللي غادي نخدمو بها الاخوان. كنجيو لهنايا اول حاجه هنا. دونك هي ديجا عندنا 3 اخ سيليكسيوني، كنديرو اوكي. ابخي كنجيو هذا ديال لا ريفيرونس ديالنا ديال لا فاز ديزيناج، كنكليكو هنا. خاصكم تعرفوا كيفاش كنخدمو بهم هنايا. دونك مثلا هاد البوين هادي هي هادي، ولا غادا نبداو من هنا ولا من هنا، من ما بغيتو. دونك نحاولو نبداو من هنا. دونك اوكي. بالنسبه لهادو بالنسبه لافاز ديزيناج، بالنسبه لهنايا كنجي كنكليكو هنا. ابخي كنعطيو هادو انفيرسي لا ديريكسيون، يعني غادي نعطيو موان مزيان. اوكي بالنسبه للبوين اشكون هي هادي، اي اوكي. دونك واضحه العمليه الاخوان، كنتمنى يكون هادشي واضح وباين. ابخي الاخوان غادي نجيو لهنايا، يعني بالنسبه نجيو لابيس ديالنا اللي هنايا. غادي لو كور برينسيبال دوبل كليك. دونك بالنسبه لهنايا لابيس اللي ديالنا اللي بغينا حنا الكور برينسيبال ديالنا هو هذا. دونك دابا بقى لنا ديال بيس بغيت، يعني تكون هو لو كور دو، دوبل كليك عليه. اي فوالا الاخوان. دابا ان شاء الله غادي نديرو اوكي. دونك واضحه العمليه. ابخي غادي نسيليكسيوني هنايا، وغادي نجيو للسيرفاساج هي هادي، ولا كنجيو لوبيراسيون ولا كنجيو انسيرسيون. اوبيراسيون سيرفاساج اللي بغيتو، هادي ولا هادي.
دونك هي طلعت لنا ديال السيرفاتاج. دونك اول حاجه الاخوان غادي نبداو بها دابا، غنسيليكسيوني هنايا وغادي نحاولو نكاشيو هادي. فوالا الاخوان ونسيليكسيوني هنا. ابخي اش كنديرو الاخوان هنايا، كنجيو لهنايا كنديرو ماذا غادي نختارو المود ديزاينر اللي غنخدمو به، واش يكون الي ووتور ولا الي سامبل. دونك غنختارو هنا الي ووتور، يعني كل وحده كتبان لنا كيفاش كتكون. مثلا الي سامبل غتكون بحال هكا، دونك حنا غادي نخدمو بالي ووتور. غادي نجيو الفينيسيون ديالو، يعني غادي نخليوه فينيسيون سير اونيكمون، يعني هنايا سير فون اونيكمون. وغنعطيو هنايا للبيسور نعطيوه 0.1. وغادي نجيو لهنايا بالنسبه للوتي ديال السيرفاساج اللي غادي نخدمو به، غنعطيوه فايت اسيرفاسي اللي هو هذا. وحاليا غادي نعطيوه دابا العبارات ديالو اللي غادي نخدمو به. دونك هنا عطينا 50 كبيره بزاف، غادي نعطيوه حنا 25. وهنا غادي نحاولو نعطيوه مثلا 10. وهنايا غنعطيوه واحد جوج. واضحه العمليه الاخوان. دونك كنجيو لهنايا. المهم اول حاجه كنخدمو دابا هي السيرفاساج. كنجيو هاد ابروش هادي كنخليو هنا باغ ليوتيليزاتور. دونك هنا فين نوريكم دقه ديال لي بلون على سيليكتيها. دونك هنايا دوبل كليك على هادي وكنجيو لهنايا. هادي هي ديال البلون، يعني تراجي اكسيال جوسكا ان بلون ديالنا اللي عندنا تما. ابخي كنسيليكسيوني هاد البلون الاخوان هذا اللي هنايا، وكنجيو نسيليكسيونيو هذا اللي هنايا، وغنجيو الثاني تا هو غادي نعطيو القضيه ديال البلون تا هو، وغادي نسيليكسيوني هنا ونعطيو هذا. واضحه العمليه. ابخي الاخوان كنجيو لهنايا كنكليكيو بالدغوا كنديرو اكتيفي، كنكليكيو هنايا عاد كنديرو اكتيفي، يعني اكتيفينا ابروش غتخي ديالنا. ودونك هنايا غادي نجيو لهنايا لانيماسيون ديال التراجي بالنسبه للسيرفاساج اللي درنا. فوالا دونك ها هو لوتي ديال السيرفاساج الاخوان هو هذا. دونك هنا كيطلع لنا الفيتيس وكيطلع لنا كلشي هنايا طون ديزيناج اكسيتيرا، كيطلع لنا كلشي. دونك غادي نديرو باش يبان لينا داكشي السيرفاساج ديالنا. وغادي نبداو من هنا. فوالا اخوان كنتمنى تكون واضحه هاد العمليه درنا. دونك هادي باش طيرنا داك البيس بغيش باش وصلنا لافورم اللي بغينا. يعني هنا نشوفو جوج حوايج، غادي نشوفو بالسيرفاساج وغادي نشوفو نشوفو داك بالنسبه لداك الدخول اللي عندنا حتى هو غادي نصايبو ليه ديالو. غادي نديرو اوكي. اوكي دونك ثاني حاجه الاخوان غادي نديرو دابا، غادي نمشيو اوبيراسيون اكتيال، غادي نسيليكسيونيو هنايا. هنايا غادي نمشيو يا اما المهم الاخوان هنا غادي نسيليكسيوني هنايا، نمشيو لهنايا اما نجيو البيرساج يا اما كنمشيو لهنايا انسيرسيون اوبيراسيون ديزيناج اوبيراسيون اكتيال، وغادي نمشيو للبيرساج. دونك واضحه العمليه الاخوان. اين فوا كنكليكو على البيرساج ديالنا كيتقاد لنا بحال هكا. دونك دابا اول حاجه غادي نخدمو بها ان شاء الله، يعني بالنسبه لافوق كيطلع لنا بحال هكا. دونك غادي نسيليكسيونيو هنايا وغادي نعطيو هنايا فهمي.
دونك اون فوا سيليكسيونا هنا دونك ولات عندنا هادي بالخضر. ثاني حاجه غادي نسيليكسيونا الاخوان هنايا، وغادي نقلبو لابيس لتحت، ها هو ولا بالخضر حتى هو. دونك كنسيليكسيونيو داك البيساج ديالنا كي غادي يكون. ابخي غادي نعطيو لوشي ديال البيساج ديالنا غادي نخدمو بها الاخوان. بالنسبه لهنايا لا فورم ديال بحال هكا، دونك نحاولو نقادو لا فورم ديالنا هكا، حيت عندنا سامبل تخو، عندنا سامبل تما. دونك غادي نجيو نخشاو يعني باش كنصايبو، يعني باش نصايبو داك الدخول اللي عندنا تما. دونك غادي نسيليكسيونيو هنا، غادي نعطيو العبارات ديالنا هنا، غادي نعطيو الديامتر دو ديالنا اللي عندنا، غنعطيو مثلا باغ اكزومبل 30. وهنايا غادي نعطيو 20. شنو باقي ناخذ هنا؟ دونك صافي غادي نجيو لهنايا لافان ديالنا ابخوش، غادي نديرو ابخوش عاوتاني بحال اللي درنا قبيلات بالبلون. دونك غنسيليكسيوني ابخوش هنا، غادي نديرو بلون هو هذا، غادي نسيليكسيوني هنا ونسيليكسيوني هنايا. ثاني حاجه غادي نجيو نفس العمليه نديروها هنايا، غادي نسيليكسيوني هنايا، غادي نجيو للبلون سيليكسيوني هنايا ونعطيو هنايا. دونك ابخي غادي ناكتيفي هاد الجوج هادو كما درت في ليطاب الاولى ديالي، غنديرو اكتيفي غنديرو اكتيفي هنايا. بالنسبه ها هي كيفاش غادي تكون. دونك كلشي واضح وباين هنايا. دونك هنايا باقا لنا هادي باقا لنا هادي بالحمر، خصنا نرجعو حتى هي بالخضر. خصنا نسيليكسيوني ديك لا سيرفاس الفوقانيه. دونك غنسيليكسيوني هنا الاخوان، وغادي نسيليكسيونيو هنايا وغادي نديرو اوكي. صافي كنتمنى يكون كلشي واضح الاخوان حد الان، كلشي مفهوم. دونك مبقاتلناش شي حاجه نيت اللي غادي نخدموها. دونك كلشي هو هداك. بالنسبه للمونت بروفوندور غنشوفو هنايا. نبدلو مونت بروفوندور، ندير باوربوين وشيل اوكي. دونك ابارتي غادي نديرو دابا لانيماسيون ديالنا. واضحه العمليه، واضحه الانيماسيون ديالنا. كنتمنى تكونوا استفدتوا معنا في هذا الفيديو هذه، يعني حاولنا ما نطولوش عليكم في الفيديو، فقط خدمنا بلابيت بريزماتيك اليوم كما كتشوفوا. اول حاجه شفنا بيت بريزماتيك يعني كنخدموها في الفريزاج. ثاني حاجه الاخوان شفنا السيرفاساج، وشفنا شفنا لوبيراسيون ديال الاكسيال، يعني لوبيراسيون ديال ليزيناج. كاين ليزيناج بوش، سيرفاساج، كونجورناج، كاين اوبيراسيون اكسيال يعني بيرساج بوانتاج. دونك اليوم شفنا البيرساج الاخوان، شفنا السيرفاساج، وان شاء الله لي فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاولو نخدمو على داكشي اللي بقى، نديرو الكونتورناج، نديرو ليزيناج دو بوش. وبالنسبه لي فيديو خوينا الاخوان ان شاء الله غادي نشوفو البياس يعني سيلندريك اللي غادي تخدم في التور، غادي نشوفو لي زيبوراسيون اللي كاينين. دونك كاين تورناج، كاين شاريوطاج، كاين شونفريناج. بالنسبه كاين عاوتاني بالنسبه غادي نشوفو لي زوتي ديال الخدمه ديالنا. المهم فقط تبعوا معايا وحاولوا تخدموا هذا المثال هذا، يعني حاولت نخدمها بشويه باش كنتقلوا ماكسيموم باش تبعوا معايا، باش ما نزرفش عليكم في شي حاجه. وتبارك الله عليكم، وكنضرب لكم موعدا في الفيديو الجاي ان شاء الله. غادي نكملوا في ليزيناج، وغادي نرجعوا لداكشي الاولاني ديالنا، يعني فقط كنوضح الامور باش ما نبقاش مخلوع من ليزيناج شي حاجه تمثل ليزيناج.
وان شاء الله غادي نخدمو تمامين في ليزيناج مزيان وما يكون غير خير. باقي الله عليكم كاملين.